السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بيكم في يوم جديد ومشكلة جديدة من المشاكل اللي بتتواصلوا معايا وتبعتوها لي على الفيسبوك، انستجرام، تويتر، اسمع كلام ستك، وعلى صفحة ستو كمان الموجودة على الفيسبوك، والرقم بتاع الواتساب. كل ده في تقفيصة الوصف. الناس اللي بتقول لي بندخل على تقفيصة الوصف مش بنلاقيهم، ممكن تنزلوا تحت شوية في الفيديوهات الأقدم هتلاقيهم موجودين في التقفيصة بتاعة الوصف، علشان ساعات بنسى أقوم حاطة في التقفيصة حقكم عليا. عايزة أقول لكم على حاجة بس قبل ما نبدأ. يعني أنا مش عارفة هل إحنا بعدنا عن ربنا يا جماعة زيادة عن اللازم، أو يعني إحنا الناس ما كانش عندها مثلا إيمان في الأول، ولا ايه؟ يعني احنا بدأنا نكتشف الحاجات دي لما بقينا نختلط بالناس على الفيسبوك وعلى على سناب شات ولا على انستجرام، ولا بقينا نشوف الناس واخلاقها وطباعها. انا يعني مستغربة قوي. لا، المشكلة اللي معايا دي فيها يعني جزء كبير قوي يعني. طب خلوني ناخد المشكلة وبعدين نتكلم. وعلى فكرة هي معانا وهتشوف المشكلة وعارفة ان مشكلتها هتنزل النهاردة ان شاء الله. وانا قلت لها نفس الكلام، ان اللي انت عملتيه ده ما هو الا استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم يا رب، شرك بالله، شرك بالله صريح. انا اسفة، وانا قلت لك نفس الكلام وقلت لك يا بختي من بكاني وبكى عليا ولا ضحكني وضحك الناس عليا. انا مش هخدعك ومش هضلك. انت طلبتي رأينا يبقى ترتضي باللي احنا هنقوله لك، طالما في حدود الادب والاحترام ومحدش فينا بيجي على طرف ويغلط فيه. تعالوا ناخد المشكله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيك يا ستو، عامله ايه؟ انا عندي 27 سنه، من وانا في اخر سنه في الجامعه اتعرفت على واحد زميلي وحبينا بعض وارتبطنا. وكنت عايزه اقول لك على حاجه، لو كانوا خيروني ما بينه وما بين ان انا اموت كنت اختار ان انا اموت وما اعيش ولا لحظه من غيره. فضلنا على كده طول اخر سنه في الجامعه، لدرجه ان انا كنت بعمل الملخصات واديها له ويذاكر منها، لدرجه كمان ان احنا قبل كده كنا في ماده في الامتحان وكنا بنغش والبرشام اصلا بتاعه، وقلت للمراقب ان هو بتاعي انا وحرمني من الماده ساعتها وامتحنتها في الدور الثاني. كل ده علشان خاطر ما حسسهوش ان انا كنت سبب في اذيته. وعايزه اقول لك على حاجه، اول لما خلصنا الجامعه الحمد لله بابايا جاب لي شغل في الجامعه، لان هو شغال يعني موظف في الجامعه، والحمد لله اشتغلت. اول سنه كنت عماله ادور له على شغل، بس كنت خايفه ان بابايا يعرف، لحد لما جه وتقدم لي. وكان بقى الخطوبه قبل الخطوبه بابايا ساله انت شغال ايه؟ هما كان عندهم محل أدوات كهربائية، قال له إن هو وأخوه شركاء مع بعض في المحل، بس هو المحل بصراحة بفلوس أخوه الأكتر وهو كان شغال معاه. هو كان دافع حاجة بسيطة، بس قلت له قول له كده وبعد كده أنا هشوف لك شغل معايا في الجامعة. وفعلا يا ست اتخطبنا وأنا شفت له شغل معايا، وقعدت أحاول من هنا لهنا علشان كمان أشوف له شغلانة تانية. والحمد لله شفنا شغلة الجامعة دي، وبعد كده في مكتب بتاع أبو صاحبتي. إيه؟ مش فاهمة يعني، مش فاهمة مكتب إيه يعني، ما علينا. والحمد لله بقى عنده شغلانتين. عايزة أقولك إن إحنا كنا كويسين قوي مع بعض، وكنا بخروج وفسح، وكنا بنجهز لجوازنا، لحد لما من حوالي كده 5 ولا 6 شهور قبل فرحنا لقيته بدأ يتغير معايا، وبقيت أمه لقيتها بتكلمني بطريقة وحشة، ودايما محملاني الذنب إن أنا سبب في كل غلط هو بيعمله، وسبب في إن هو بيشتغل شغلانتين ومش متهني بشبابه، وإن هو مش عارف يعيش سنه زي كل الناس. قلت لها طيب والمفروض أعمل إيه؟ قالت لي أجلوا فرحكم شوية، وإحنا كان خلاص يا ست باقي على فرحنا 5 شهور. الكلام ده كان من 2 سنين. انا قلت لها أن لما ارجع اللي فلان بقى اللي هو خطيبها واشوف رايه كده ولا ايه، لقيته بيقول لي نفس الكلام، احنا شكلنا اتسربعنا بعد معرفة 3 سنين وجري وراك في كل مكان. قلت له خلاص اللي انت عايزه. حسيت ان هو واحده واحده بدأ يبعد عني، وبدأ مش حاسه ناحيته بأي حاجه ناحيتي.
واكتشفت بعدها ان في بنت معانا في الجامعة بس في كلية تانية شغالة نفس الشغلة بتاعتنا دي، بتجيله وبيتكلموا بيقعدوا، وبعرفت بعد كده ان هو بيطلع من الشغل ويروح يقعد معاها في الكلية بتاعتهم. انا سألته في الاول مين دي وكل شوية بتجيلك هنا ليه، وانا كنت مرة مشيت وراه وشفته راح لها. قال لي لا مفيش حاجة، دي كانت بتسألني على حاجات هنا وعايزة تنقل من الكلية دي للكلية دي. أنا طبعا رحت حكيت لماما الكلام ده كله، وماما قالت لي لأ يا ستي تلاقي إنك بيتهيألك. قلت لها لأ مش بيتهيألي ولا حاجة، وحكيت لها الموضوع كله. وفعلا ماما اتكلمت معاه وقال لها إن هو مش مرتاح في العلاقة ما بيننا، وإن يعني ندي لنفسنا فرصة شوية. وللأسف يا ست، ويمكن دي الغلطة اللي أنا عملتها، ماما قالت لي تعالي نروح لشيخ، وحكيت للشيخ اللي حصل. والشيخ اداني حاجة كده يا ست في قماشة صغيرة، وقال لي تحطيها له في الحاجة اللي هيشربها، تغطسيها 3 مرات وتطلعيها، ولازم يشرب الحاجة كلها لآخرها. طبعا في الوقت ده احنا كنا متخانقين وما كانش بيجي عندنا البيت، فأنا قررت ان احنا لما نروح الشغل يعني هقول له عايزاك نتكلم، وهقوم اعمل له شاي. الشاي والحاجة عندنا في المكتب، وطبعا صاحبتي اللي شغالة معايا عارفة الموضوع ده، لان احنا كلنا كنا زملاء في الجامعة، وهي كانت عارفة موضوع الشيخ وجت معايا كمان. قلت لها يا كذا يعني، اما يجي انا هقول له عايزاك نتكلم، وبعد كده انت تدخلي علينا بالشاي وتقولي لنا انا جبت لكم الشاي علشان تعرفوا تتكلموا وتتفاهموا. وقلت لها تغطس اللي الشيخ اداهولي ده في الشاي 3 مرات، وفعلا عملت كده وجابت لنا الشاي وشربناه، وما حسيتش عليه بأي تغيير ولا أي حاجة. بعد أسبوع لقيته جاي بيقول لي إحنا عايزين نفسخ الخطوبة لأن أنا مش مرتاح. قلت له إزاي ومش إزاي، وعملنا خناقة كبيرة على أمل إن السحر هيشتغل، والشيخ زي ما قال لي إن هو هيرجعهولي قبل لما يعدي شهر. قلت له خلاص اعمل اللي تعمله. بعد كده لقيته بعد لما فسخنا الخطوبة راح خطب البنت اللي انا بقولك عليها دي. طبعا كنت بنهار وكنت هموت فيها. رحت للشيخ تاني قال لي ما تخافيش العمل هيشتغل، بس استني شوية. عدى شهر و2 و3 وما حصلش اي حاجة. طبعا هو نقل من الكلية عندنا وراح عند البنت دي يشتغل معاها في نفس القسم في كلية تانية. بعد 4 شهور بالظبط عرفت ان هم سابوا بعض بسبب كده حاجة، مرض جاله، وانا مش عارفة اذا كنت انا السبب فيه ولا لا. كان على طول بيرجع دم، وراح كشف وعمل سونار وعمل كل حاجة وعمل كل التحاليل والفحوصات، لكن محدش عارف هو ايه اللي عنده ده. انا يا ستو اتخضيت ورحت للشيخ وقلت له ان حصل كذا كذا. قال لي لا مش منه والعمل ما يعملش كده. المهم بقى عرفت ان حالته اتدهورت خالص، وكل شويه تعب وعند دكتور شكل ويروح لدكاتره كتير وترجيع والكلام ده كله. نسيت اقول لك على حاجه يا ستو، ان انا حطيت له العمل ده 3 مرات. بعد كده لقيته بيتصل بيا وبيقول لي انا عايزه اشوفك. رحت اشوفه يا ست وكنت هعيط ووقع من طولي قبل ما ادخل عليه. لقيته انسان تاني خالص، كان هو طويل وعريض كده وكان وشه حلو، بقى خاسس وتحسيه كده كانه هيكل عظمي، ووشه اسود وتشوفيه مش قادر يقف ولا حتى يقعد. اول لما دخلت عليه كان وشه كله عرق وايده عماله بترتعش، وقال لي انا عايزك تسامحيني، انا حاسس ان ده عقاب ربنا ليا على اللي انا عملته فيكي. ساعتها قلبي اتوجع وقعدت اعيط واقول له لا انت اللي سامحني. قال لي اسامحك على ايه، ده انا اللي اذيتك. قلت له لا سامحني الله يخليك، يمكن اكون اتحسبنت عليك وانا مش قصدي. بعد كده يا ست ورحت لشيخ تاني غير الشيخ بتاع العمل ده، رحت لشيخ محترم في مسجد ما يعني، وقلت له اني عملت كذا كذا وانا مش مسامحه لان الانسان ده عزيز عليا. قال لي وربنا مش هيسامحك على اللي انت عملتيه الا اذا رحتي للانسان ده واعترفتي له باللي انت عملتيه، ولو سامحك ساعتها ربنا هو هيسامحك، لو ما سامحكيش يبقى خلاص بقى انت اقعدي استغفري لحد لما تشوفي ربنا هياخد حقه منك ازاي.
انا من ساعتها وعماله اعيط ومنهاره ومش عارفه اعمل ايه، وخايفه اروح اقول له ما اضمنش رده فعله، وخايفه قوي ان انا ابعد عنه وخلاص على كده وكل واحد يشوف حاله. بعد لما دمرتيه تقولي لي كل واحد يروح يشوف حاله؟ انا عايزه اسمع رايكم، وبالله عليكم محدش يغلط فيا، انا عارفه اني غلطانه، لكن والله العظيم امي هي اللي كانت السبب، وكنت كل مرة أقول لها لأ وكانت تقعد تتحايل عليا. يعني أنا ما وافقتش على كلامها بسهولة. أنا مش عارفة أروح أقول له إيه، عايزاكوا تقولوا لي حل تاني يمكن أقدر بيه أصلح غلطتي. بالله عليكم تدعوا لي وتقولوا لي أعمل إيه، بس من غير ما حد ما يغلط فيا. أنا طبعا يعني ولا أنا هغلط فيكي ولا حد هيغلط فيكي، لأن الحمد لله أنا ما عنديش ناس غلط. لكن زي ما انا ما قلت لك، الاعمال والسحر ده شرك علني بالله، وانتي اشركتي بربنا ان انتي رحتي تعملي اللي انتي عملتيه وسمعتي كلام امك، وبعد ما دمرتي الشاب تقولي طب ما نروح بقى كل واحد يبقى في حاله. وطب انتي كنت تعملي السحر ليه؟ مش عشان تجيبيه، ولا عشان لما جبتيه بقى وتعب الله اعلم هو تعب من السحر ولا هو تعب كده فعلا، ولا احنا مش عارفين. انتي بتقولي ما حدش من الدكاتره عارف يقول هو عنده ايه، الله اعلم. لو انت عايزه فتوى ان انت تروحي تقولي له، ولا مش انت سالتي الشيخ انت عايزه تتحلي من الذنب ده، قال لك لازم تروحي لصاحب اللي انت عملتي فيه الذنب وتطلبي منه ان هو يسامحك. سامحك ما سامحكيش تستني بقى عقابك من ربنا. انا هقول لك لا ما تعمليش كده، انت لازم تعملي كده، انت لازم تطلبي منه ان هو يسامحك. مش قادرة تعملي كده، يبقى أبسط حق من حقوق إن أنت ترجعي تصلحي علاقتك بيه، تقفي جنبه وتخليكي معاه لحد لما يعدي الأزمة اللي هو فيها دي، وربنا يقومه بالسلامة وتعرفوا هو عنده إيه ولا إيه اللي بيحصل له ولا إيه اللي بيجره، وأنت السبب ولا مش أنت السبب. تبدأي تستغفري وتتوبي لربنا، تصومي بقى وتصلي طول ما أنت قاعدة علشان تكفري الذنب بتاعك. الشيخ قالك من الناحية الدينية، واحنا ما حدش فينا يقدر يقولك حاجة، هو الوحيد اللي يقدر يقولك انا سامحتك ولا ما سامحتكيش، احنا مش هنقدر نكلمك. لكن انت بتتكلمي على الناحية الانسانية، فانت زي ما عملتي فيه كده انت اللي مجبرة انك تشيليه لحد لما يقول من اللي هم فيه. هو فيه يا جماعة احنا في الاخر بنشوفوا يعني واقفين لبعض في محكمة الاسرة، وبنشوف عيالكم متبهدلة ومتلطمة ومتنيلة على عينها. ليه الاعمال والسحر؟ ليه انت قعدتي تعددي مزاياكي في الاول، انا عملت وانا عملت خلاص، وهو مش عايزك، مش قليل الاصل والندل وفي كل العبر، تتجوزيه وبعد كده بعد لما تتجوزي وتخلفي عيل واثنين وثلاثه تفتكري بقى ولا يجيلك في دماغك ان انت كنت طلعتي غلطانه، وان هو بيحب واحده تانية وتتطلقي وتتلطمي بعيالك. ولا رب الخير لا ياتي الا بالخير، ربنا ما بيعملش غير كل حاجه حلوه يا جماعه. ربنا لما عمل معاكي كده عشان مصلحتك، شايف ان فلان ده مش هينفع لك، شايف ان انتوا الاتنين حياتكم مع بعض مش هتنفع، ربنا شايل لك حاجه احسن وشايل له حاجه احسن. ليه بقى لا نعترض على حكم ربنا ونروح نعمل سحر واعمال وما اعرفش ايه؟ شرك بالله، استغفر الله العظيم يا رب، شرك بالله يا جماعه، ده كفر علني، كفر علني. يعني أعوذ بالله من السحر، وأعوذ بالله من السحرة، وأعوذ بالله من كل إنسان يأذي إنسان. أسيب لكم يا جماعة أنتوا كمان تسيبوا لها آرائكم وكومنتاتكم وتعليقاتكم. أشوفكم بكرة بإذن الله في يوم جديد ومشكلة جديدة، وافتح قلبك مع ستم. مش هضحك الضحكة الأخيرة عشان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.